بداية أنا عشان أكون في الصورة، أنا من مواليد 61، بس أتصور من خلال الاطلاعات البسيطة سواء للصحف أو القنوات الفضائية، أتصور هذا اليوم من وجهة نظري، مو متأكد، يعني أكيد مرتبط بالقضية الفلسطينية أتصور، والأحداث اللي حدثت في هذا اليوم. طبعا أنا مر علي هذا اليوم بس، أو التاريخ في هذه الفترة، بس لها علاقة مرتبطة تماما بالقضية الفلسطينية أتصور. والله ما أعرف، والله ما أتذكر شيء. طيب، ما بتذكر أنه قامت حرب ما بين إسرائيل وثلاث دول عربية بهذا التاريخ؟ لأن أعتقد مثل العمر، فأنا طبعا كنت أصغر فما أتذكر يعني. والله طال عمرك، ما أعرف التواريخ أنا وشو أتذكر تقريبا، يمكن الحرب يعني الفلسطين تقريبا ما. طيب، ما بتعرف شو صار بهذه الحرب، بين مين ومين صارت؟ بين أذكر بين إسرائيل وفلسطين. إيه. تاريخ 5 حزيران يونيو 1967 كشاب وكمواطن عربي شو بيعني لك؟ بشو بذكرك؟ والله ما أعرف يا أخوي. أبدا ما أعرف. ما بتعرف إنه بهذا التاريخ قامت حرب بين إسرائيل وثلاث دول عربية، مصر والأردن وسوريا؟ لا والله ما أعرف. أبدا ما عندك فكرة على الموضوع؟ أول مرة أسمع السؤال هذا. ما بتعرف إنه العرب أو الثلاث دول خاضت حرب مع إسرائيل وانهزمت فيها وخسرت سيناء والجولان والضفة الغربية؟ لا الصراحة ما أعرف. فشعوري أن